السلام عليكم اخوان، اخذوها مني باكر الساعة 5 تقطع جميع الطرق وطريق مطار بغداد واعتقال الكاظمي، وخربانة السالفة 100%. وباكر الساعة 5 ينتهي كل شيء بالعراق. وهاي الرسائل جتني من مصادر مضبوطة، وجهاز المخابرات دخل انذار جيم، وحايرين شلون يطلعون الكاظمي خارج العراق. الجماعة أصروا على اعتقاله واعتقال مستشاريه ومن معاه. حاليا منطقة الصالحية أخذها الحشد الشعبي وجهاز الأمن الوطني. منطقة الكرادة مسيطروا عليها الجماعة، وشوفوا نتائجها باكر.